مقدرة صلة الرحم عند أبنائك. بمعنى كيف أقول لابني احترم خالك وهو يسمعك كل يوم تسب فيه أمامه، يسمعك وهو تتكلم مع أمه وتقول لها أن فلان ده كذا وكذا وكذا وكذا، فهو دون أن يقصد يقع في قلبه أن خاله إنسان سيء. هو سمع أبيه وهو يقول أن خاله هذا كذا وكذا وكذا، وكل منا ينشأ وعنده قناعة غرسها الله عز وجل فيه فطرة أنه يرى أبيه أحسن الناس. هذه فطرة فطر الله الناس عليها. إذا سألت أي ابن من أحسن الناس لديك سيقول أبي، فدائما عنده أن أحسن رأي رأي أبيه، وأحسن الفكرة فكرة أبيه، وأحسن الحكمة حكمة أبيه، فهو يرى أن أبيه دائما على صواب. فسمع هذا الأب يقول أن خاله إنسان غير صالح، فترسخ هذا في قلب هذا الولد أن أبوه أن عمه وخاله إنسان غير صالح. ثم بعد ذلك تقول له هل تعرف خالك غير صالح؟ اذهب إليه واحترمه وعامله بجيد. كيف هذا؟ هل يسمع كيف؟ كذلك الأم تجد أمام الأبناء تسيء إلى جدتهم، إلى جدهم، إلى عمهم، إلى عمتهم، أيما إساءة، فينشأ الولد وهو يسمع كلام أمه أن عمته هذه شد كذا وبتعمل كذا وجدتك دي وأنت عارف أنت صغيرين ده جدتك كانت بتعمل وبتسوي الأحاديث الكاذبة التي نسمعها في كل بيوتنا. ثم بعد ذلك اذهب يا ابن زور جدتك. أزور ماذا؟ أنت تقولي أنها إنسانة سيئة، أزورها ما أفعل بزيارتها. فإذا من آداب تعليم صلة الرحم إن كنت حتى على خلاف مع بعض رحمك لا تذكر هذا الخلاف أمام أبنائك حتى لا تنزع احترامهم لهذا الرحم. لذلك كان يقول بعض السلف من كثرت إهانته قلت هيبته. الشخص اللي بيتهان كثير هيبته في قلوب الناس بتقل. فهذا الابن لما سمع خاله يشتم مرة والثانية والثالثة والعاشرة والرابعة دون أن يشعر لم يعد لخاله هذا في قلبه هيبة. فإذا ذهب مرة وخاله هذا مثلا زعق له هيرد عليه ويضربه. يضرب خاله هو خلاص ما عادش بيهاب وما عادش يحترم جواه. والعكس هو هذا الولد سمع من أمه مرة واثنين وثلاثة وعشرة وهي تشتم في عمته نزعت هذه الهيبة من قلبه. فإذا قالت له عمته في مرة هذا غلط انت ايش عرفت ده ست كذا وكذا وكذا، وتسمع عجيب عجب العجائب ان عمته تقول تشتكي لأخيها هل تعلم ابنك فعل كذا وشتمني، والراجل يقول لا يصدق ابني يشتم اختي كيف هذا؟ هو هذا نتيجه ما زرعته. هو سمع من امه ان هذه المراه انها كذا وكذا وكذا وكذا، خاصه ان الطفل وهو صغير هو لا يعرف ما معنى عمتي، هو يعرف ما معنى عمتي ولا يعرف، هو كل اللي يعرفه ان لديه ام اسمها ماما وبعض النساء، ما يعرفش بقى النساء دول مين خالته ومين عمته ومين جدتي، ما يعرفش الفرق بينهم، فهو يعرف مجموعه من النساء بيراها، فبياخذ على حكم امه. ما رايك يا امي في هذه المره؟ تقول له خالتك دي احسن حاجه في الدنيا، ده خالتك وانتوا صغيرين كانوا بيجيبوكوا وبتعملوكوا ومش عارف، انما عمتك ده عمتك دي كانت تاخد لعب وكان مش عارف ايه وكان في ضربك وكان ايه، والحواديت الكذب والعياذ بالله اللي بنسمعها من النساء. فالولد بينشأ طبيعي هو ما يعرفش ليه يضرب له ايه يضرب له ايه، بس يعرف ان الست دي جدته وامه دي ست كويسه جدا وحنينه وبتحبكم